ينسيك في جميع الادويه، ينسيك في جميع العلاجات اللي تعرضت لها من قبل بسبب الاختناق، بسبب الزكام الحاد، بسبب هاد النزلات ديال البرد اللي كتقيسنا وتقيس وليداتنا وكتخنقنا حتى في التنفس ديالنا بالليل. كتلقاي النيوف عامره، القرجوطه عامره، البلغم اعزكم الله عامر، وحتى الصدر مضيق وعامر. هذا ما غاديش يخلي لك هاد المشاكل، وبمكونات بسيطه واحسن بكثير بكثير البنات من داكشي اللي كيتصنع وما كتعرفيش كاع باش مصنع، زائد مواد حافظه مضره. شوفوا البنات القوام ديالو، غادي تشكروني عليه لانه هو ان شاء الله غادي يكون كافي بلا ما تبقاي تدي ولادك للطبيب وتخسري فلوس كثيره. فقط هذا البنات غادي يهنيكم من هذا المشكل هذا. تبعوا معايا لا فيديو، غادي نعطيكم سيرو طبيعي لعلاج الزكام الحاد ولعلاج السؤال الجاف، وحتى اللي فازق يعني الناس اللي عندهم الصدر ديالهم عامر، وحتى اللي عندهم الضيقه يصلح لكم هذا بزاف بزاف لكم ولوليداتكم. لايكيو الفيديو ونبداو على بركه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، خواتاتي وجميع المتتبعين الأوفياء، مرحبا بكم. وحتى الناس اللي كيشوفوني لأول مرة، مليون مرحبا بكم معايا في موضوع جديد مفيد جدا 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 لكاع الناس والوليدات ديالهم والكبار والصغار. هذا الفيديو خاص بكل شيء، نساء ورجال. بالنسبه للموضوع ديال اليوم كطلبوني عليه بزاف بزاف، وشحال هذا ناويه نحطو، واحسن وقت للحطان ديالو او النشر ديالو هو هذا. بما اننا في هذا الوقت هذا ديال البرد، وفي هذا الوقت هذا ديال فصل الشتاء وفصل الخريف، كيكون واحد المشكل اللي هو الاختناق عند الوليدات الصغار وعند الكبار. كيتخنقوا من النيوف ديالهم، كيتعمروا اعزكم الله بالاوساخ. الصدر ديالهم كاين اللي كتلقايه خاصها تديه الوالده او الوالد ديالو يديه للمستشفى باش يدير الاكسجين. بالنسبه لهاد المشاكل هادو كلهم غادي تفاداوهم ان شاء الله الا التجأتوا للطبيعي. سبق لي وريت لكم كيفاش تصاوبوا الزيت ديال الشريحه والثومه الحمراء، راها مازال في القناه البنات. ديروا قرعه ديال الزاج، غادي نذكر بها على السريع اللي ما شافاش. قرعه ديال الزاج تكون نقيه، وغادي ديروا فيها الشريحه الرطبه، هذيك الرطبه قطعوها وديروها في هذيك القرعه الزاج، زيدوا عليها الثومه الحمراء، قطعوا الفص صغير على جوج، زيدوا عليها زيت الزيتون حتى تتغطى، وزيدوا عليها البنات وريقات ديال المريوه الا لقيتوها، وغطيو عليها وديروها في واحد البلاصه مظلمه. من الغد ليه نبقى نعطي لوليداتي من الشريحه ونعطيهم من ديك الزيت هكا يشربوها ويدخلوا للفراش ينعسوا في الصباح وفي العشيه. ما كتخليش هي الحلق ينشف، وما كتخليش هذاك المشكل ديال الكحه. بالنسبه للوصفه ديال اليوم كتعالج بزاف ديال الحوايج، كتعالج حتى الناس اللي عندهم هذاك الزكام المزمن اللي كيجيهم بواحد الحده وبواحد المرض والفراش والسخانه، يعني كاع هذوك النزلات ديال الكغيب او لا ديال الزكام راه غادي تحيدها لكم ان شاء الله باذن الله، وكتعالج لنا حتى هاد الاحبال الصوتيه. بزاف ديال الاخوات اللي طلبوني عليها كيهضروا معايا في الواتساب كيمشي لهم الصوت دابا في هذا الوقت هذا. اليوم غادي نصاوبوا البنات سيرو طبيعي. الاخوان والاخوات ماشي غير البنات، الفيديو خاص بالجميع. اليوم غادي نصاوبوا واحد السيرو طبيعي. غادي تقولوا لي كيفاش السيرو، كيفاش غادي ديري تصايبيه، وغادي يبغيوه لكم وليداتكم. اللوغو ديالو راه مزيان، كيحارب لينا حتى الميكروبات، تيحارب لينا حتى المشاكل ديال الجهاز الهضمي. دونك هذا علاج تام، وفاش غادي تشوفوا المكونات غادي ترحموني عليهم مدى الحياه. شي حاجه افيكاس وما تخليش لكم كما قلت هذيك الكحه وهذاك الاختناق وهذاك الامراض هادو اللي كيكونوا في هذا الوقت. ومحارب ومضاد للفيروسات، بمعنى انها وصفه متكامله. وسيرو تيتباع في لا فارماسي بواحد الثمن ما عرفت شنو. غادي تشري، غادي تصاوبوه هنايا بلا ما تشريوه بواحد الطريقه سهله، وغادي تشوفوا التركيبه كيفاش دايره. كما كنقول لكم ماشي كنجي كنهضر عن فراغ، وانما عن بحث، عن قرايه، عن جد، عن بزاف ديال الحوايج، عن تجارب. عاد كنجي كنماطي لكم الحاجه وتتكون فعاله والحمد لله والشكر لله. بالنسبه للوصفه ما فيهاش مكونات غاليين كما كنقولها لكم دائما. غادي ندوزو دابا لطريقه التحضير. قبل لا ندوزو لطريقه التحضير بحال ديما شنو كنطلب منكم؟ كنطلب منكم الدعاء، وكنطلب منكم اللايكات. لايكيو الفيديو، بارطاجيوه مع احبابكم وصحابكم. اللي اول مره كيشوفني ما تنساش انك دير ابوني في لاشين، باش هكا كتعاوني وكتحفزني انني دائما نعطيك الجديد والمفيد. نبداو على بركه الله. بسم الله على بركه الله. هانتوما البنات المكونات اللي غادي نحتاجو لتحضير هذا السيرو المنزلي، اللي كما قلت لكم المكونات ديالو كلها طبيعيه الحمد لله، وكلها كتعالج هاد المشاكل هادو. كما قلت من قبل في البدايه ديال الفيديو راني وريتكم علاش كيصلح. هاد المكونات البنات اللي قدامنا اللي هو الكاليبتوس، اللي غني عن التعريف، وكنا يعني هضرت لكم عليه كيفاش كنديروا به العرقه. هاد الورقه البنات جيبوه يكون طري الا لقيتوه،
ما لقيتوش بالنسبه للاخوات اللي كاينين في الدول الاوروبيه، في حالتي الا ما قدرتوش انكم تحصلوا عليه، عندنا هنا في المغرب راه موجود. ما كاينش شي شارع ما تلقايش فيه شجره ديال الكاليبتوس بعدا. انا هذه يعني اي بلاد مشيت ليها هنا في المغرب راه كنلقى الكاليبتوس موجود. المهم البنات ما لقيتوش غادي تعوضوه فليو يكون خضر، ردوا البال انا جبتو خضر، كاليبتوس خضر. نتوما غادي ديروا الكاليبتوس خضر او المريوه خضراء، عوضوه باش بغيتو. غير كان المريوه غادي تكون حاره شويه. دونك هنا شنو غادي نديرو؟ غادي ناخذوا الورق ديالو البنات، خديت انا وريقات وبيتهم في الماء. ضروري انكم تبيتوهم بليله قبل في الماء. شنو غادي ديروا؟ غادي نجيبوا واحد الكاسه ولا البنات تكون نقيه، غادي نديروا فيها العسل هكا، نديروا نص كاس ديال العسل البنات. سبق ليا وتكلمت لكم على العسل بزاف ديال المرات والطريقه كيفاش كان يعني كان نخدم بالعسل هذا ديال الزقوم او لا ديال الكاليتوس. وما لقيتيش غادي تخدمي بالعسل العادي، ولكن هو راه من الاحسن البنات انكم تخدموا بالعسل الحر، افضل واحسن. كما شفتوا معايا اخواتي غادي ننزل انا كاع هذا العسل. هنا انا درت نص كاس، يعني فايت بواحد شويه. انا بغيتو لولادي دائما هذا الوقت هذا كنصاوبوا لهم، كناخذوا البنات العسل باش كنخدم انا كما قلت لكم راه هو هذا اصلي. بالنسبه لما عندكش غادي تخدمي بالعسل العادي باش غير يحلي ليهم. بالنسبه هنا غادي تخدموا اللي عندها العسل الحر غادي تخدم ديال الدغموس او ديال الزقوم، جوج نواع اللي تخدموا بهم، حتى ديال الليمون هنا راه مزيان. غادي نشدوا البنات هذا الماء فاش كاين هنا الكاليبتوس. تبعوا معايا الطريقه. هذا الماء فاش بات الكاليبتوس هو باش غادي نخدموا. كما قلت لكم انا راه بيتو من قبل باش يطلق ليا المفعول ديالو في هذه الوصفه هذه. غادي نخلط مزيان ياك. شنو غادي نضيف ليه؟ انا نوريكم دابا الاضافه اللي غادي نزيدوها هنايا غير بشويه تتفهموا الوصفه. المكون التالي البنات بعد العسل والماء هو الحامض او لا الليمون او لا السيترون. غادي ناخذوا البنات وغادي نقطعوها بحال هكا طريفات صغار، تكون مغسوله بيان سور من قبل. وانا راني فلحتها بحال هكا، انا تلوحها غير هكا، ما نتوما ديروا لها بحال هكا احسن هكا. غادي تشوفوا كيفاش كيجي هذا السيرو، راه كيجي رائع البنات، واعر صراحه. واللوغو ديالو كما قلت يبغيوه ليك الكبار والصغار. لما كانوش يبغيو لك الحموضيه غادي دير غير نص وحده، غير نص ليمونه. انا ولادي هنا تيفضلوا هذاك الطعم ديال الحموضيه. المهم اللوغو ديال الحموضيه. اش غادي تزيدوا البنات؟ غادي تزيدوا 5 د الحبات ديال المسمار او القرنفل. نتوما عارفين انه مزيان. راه اللي ما قادرش انه يصاوب السيرو او عنده مرض السكري غادي يشد غير قرعه الماء وغادي يلوح فيها ورقه الكاليبتوس واليازير، ورقه ديال الكاليبتوس ورقه اليازير يعني هذاك العود ديالو، وغادي يزيد فيها شويه ديال الليمون وشويه ديال القرنفل. مخير هذاك هو الماء اللي يبقى يشرب منه. كاين حنا هنا بغينا سيرو بحال هكا البنات. غادي نحركو وغادي نحطوها فوق البوطه حتى تبدا تغلي، وغادي نوريكم اشنو غادي تضيفوا ليها البنات. بعد ما كتوصل للدرجه ديال الغليان بحال هكا شفتوها، كنجيبوها البنات الثومه الحمراء. شفتوها تكون حمراء، انا وريتها لكم. كنجيبوا 3 د الفصوص كنقسموهم البنات غير على جوج. راه الا كان فص كبير غير واحد كافي، ما ديروش 3. انا هادو عندي غير صغيورين، هانت غادي نشدهم ونضربهم على جوج هكا ونخليهم مع هذا الشيء هذا يغليو. شفتوهم يغلي مزيان، يعني حتى تينقص لينا الماء، يتحيد الماء، فهمتوا؟ يولي هذا الشيء مركز اكثر. من بعد بنات غادي نزيدوا واحد المعلقه ديال السكينجبير، تكونش عامره باش ما تحروش لينا بزاف. راكم عارفين الفوائد ديال الزنجبيل كيفاش راها. الا عندك الزنجبيل طري حكيه وضيفيه، ما عندكش تستعملي هذا اللي كنستعملوه في الطعام ويدك فيها هكا تبقى تحرك البنات. شفتوا؟ وخليوها تغلي، تزيد مازال تغلي هكا واحد المده ديال 15 دقيقه ونرجع معكم. اخوات كيفاش ولا السيرو ديالنا بعد ما غلا هذيك المده اللي قلت لكم يدكم فيه لا يتحرق، لانها كتبدا يدخلوا الحرق هو من الجناب. هذا هو اللون ديالو بعد ما كيولي مركز كما قلت لكم، كيتبخر الماء كامل، كيبقى لينا غير العسل وهذوك الاعشاب اللي سبق لينا ودرنا. غادي نجيبوا البنات فاش غادي نصفيو واحد المصفات بحال هكا ونصفيو السيرو ديالنا، يعني ما يدوز لينا لا قرنفل لا حامض لا والو لا تومه لا والو، يدوز لينا سيرو. يعني اللي شافو ما غاديش يعرف كاع واش شريتيه او صايبتيه.
اللوغو ديالو تقريبا بحال هذا، باقي كيقطر البنات، بحال هذا اللي كنشريوه نيت من الصيدليه. هانتوما البنات شفتوه اللون ديالو كيفاش مركز وثقيل شويه، يعني ما حدو كيحيد منه الماء، كيبقى فيه غير العسل والاعشاب، قد ما تيكون مفيد اكثر. ولكن كما قلت لك ما ديريش فوق النار وتمشي، دائما تبقى يدك فيه كتحركيه. غادي نحولوا لواحد القرعه ونوريكم الطريقه. هانتوما بنات شوفوا بعد ما خويت السيرو ديالنا اللي صوبنا مع بعضياتنا هنا في القرعه، خويا في القرعه ديال السيرو نيت اولا اي قرعه ديال الزاج تكون يعني كتسد باحكام. ها هو القوام ديالو البنات كيفاش كيكون، شفتوه تماما بحال السيرو اللي كنشريو من الصيدليه، واحسن وافضل. حتى المذاق ديالو البنات والله لا رائع. تنتمنى انكم تجربوه وتردوا عليا الخبر. بقاو تعطيو لوليداتكم اللي كتخافوا عليهم من البرد اولا اللي كان هكا كيتخنق لكم بزاف، عطيوه 3 المعالق في النهار. ولكن اللي كان كيجي هذاك الشيء غير مره يعني غير خايف باغي يدير احتياط، بقى تشرب معلقه قبل لا تنعس. انما اللي عنده المشكل اصلا يشرب 3 في النهار. كنتمنى ان الفيديو ديال اليوم يكون نال الاعجاب ديالكم وتكونوا استفدتوا منه. كنتمنى ان المحتوى يكون كيروق لكم وتلايكيوه بزاف وتشجعوني بزاف. الى اللقاء الى فيديو قادم بحول الله.